السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتحدث اليوم إن شاء الله في محاضرة اليوم عن مرضى الصرع في عيادة الأسنان، لنحكي عن هذا المرض بشكل سريع ونتناول بشكل مفصل أهم الاعتبارات اللي يجب أن يعرفها طبيب الأسنان للتعامل مع هؤلاء المرضى، سواء على مستوى تدبير النوبة الصرعية اللي ممكن تحدث في العيادة، أو معرفة الأدوية اللي بيتناولها هؤلاء المرضى وتظاهرات الفموية وتداخلاتها الدوائية، وهذا أمر الحقيقة مهم. أيضا نتعرف أكثر على وصف الأدوية عند هؤلاء المرضى، ما يجب أن نصفه وما يجب أن نتجنبه، ونعرف أهم الاعتبارات اللي لها علاقة بحدوث النوبة الصرعية، مؤهباتها وكيف نتعامل معها، وأيضا الكثير من الاعتبارات. في البداية أود أن أبارك نفسي والشعب السوري جميعا بالتحرر من نظام استبدادي ديكتاتوري مارس كل أنواع الاستبداد والظلم على شعبه، وحرمنا من رؤية بلدنا وأهلنا لسنوات طويلة. فالحمد لله على كل حال، نسأل الله أن يتمم فضله وأن يحفظ بلدنا وسائر البلاد. محاضرة اليوم إن شاء الله نتحدث عن تدبير الصرع في عيادة الأسنان. طبعا هي المحاضرة وكل ما يتعلق بهي السلسلة تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان هو حقيقة أنا أخذته من كتابي تدبير الأمراض العامة في عيادة الأسنان. أيضا بدي أكد اللايك، الاشتراك، المشاركة، التعليق، هاي الأمور تساعدنا على الانتشار وأيضا بتعطينا انطباع إيجابي للاستمرار. أيضا بدي أشير وسائل التواصل الاجتماعي، بيسعدني تلقي أي استفسار أو اقتراح من قبلكم. خلونا نحكي في البداية عن مرض الصرع. طبعا مرض الصرع هو مرض ينتج عن تفريغ للكهرباء. الخلايا العصبية بتكون بحالة تهيج مفرطة بتؤدي لما يشبه العاصفة الكهربائية، مما يسبب حركات خارج عن إرادة المصاب، وهذا المرض قد يستمر شهور وقد يبقى مدى الحياة. لحسن الحظ أن 90% من المصابين يتم شفائهم في مرحلة المراهقة. تقريبا بدنا نقول أنه المرض ينتشر في كل دول العالم. هناك 10% من الأشخاص بيحصل لديهم تشنجات صرعية في الحياة ولو مرة على الأقل. طبعا المرض أكثر شيوعا في الطفولة، لكن ممكن نشوفه عند البالغين، وغالبا ما يكون هنا بسبب مرض وعائي أو دماغي. تقريبا إحنا كأطباء أسنان بدنا نقول أنه ممكن نشوف مريض إلى مريضين من كل 1000 مريض في العيادة هم مرضى صرع. بالنسبة للأسباب حنشوف نحن بالنسبة لمرضى الصرع أنه ممكن تكون الأسباب مجهولة في نصف المرضى، لكن ممكن تكون الحقيقة الأسباب الأخرى تتناول الأورام الدماغية، قد تكون بعض العوامل الجينيتيك، قد إصابات الرأس طبعا تؤدي بعض الانفكشنز، بعض الاضطرابات التطورية، بعض الانتنات العصبية. أيضا هناك بعض الاضطرابات أو التناثرات كتناثر داون، نقص الأكسجة أثناء الولادة، الانفكشن وغيرها ممكن يكون له علاقة. وبدنا ننتبه أيضا أنه قد تحدث هذه التشنجات مو ضمن ما يدعى بمرض الصرع كمنظومة متكاملة، لا، عم نحكي كتشنجات ممكن تحصل هاي السيزرز بسبب إما أضواء أو موسيقى صاخبة أو حتى ألعاب الفيديو، علشان هيك صرنا نشوفها بشكل أكثر شيوعا. بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية، الفكرة الأساسية في حدوث النوبات الصرعية هو حصول تفريغ عصبي موضعي ينتشر في الدماغ. هلا السبب الدقيق وراء حدوث هذا النشاط الحقيقة مجهول. يحدث تعديل في وظيفة الصوديوم في مهام الغشاء العصبي على مستوى العصبونات، مما يزيد قابلية التنبه العصبي ويخفض الثريشولد يلي بيبدأ من خلال عادة النشاط الصرعي. بيحدث خلال النوبة نقص أكسجة، بيحدث حماض لبني، والصرع قد يكون كامل الجنرالايز سيزر، وممكن يكون جزئي في 70% من الحالات. بالنسبة لتصنيف المرض حنشوف طبعا كثير من التصانيف تعتمد إما على الاختلاجات أو على الفيزيولوجيا الكهربية الشاذة أو على مكان نشوء الاختلاج أو على سبب المرضي للمشكلة. حنشوف مثلا تصنيف 2017 للإي AE تصنيف الاختلاجات أو السيزر بيصنفوها إلى فوكال وجنرالايزد والنون. الفوكال ممكن تتظاهر بعدم غياب الوعي، ممكن تتظاهر مع الغيبة، قد تكون حركية وقد تكون موضعة وقد تكون ثنائية الجانب
تونيك كلونيك بمعنى أنه هي تكون من النوع العضلي الرمعي. ممكن تكون generalized، هون بنشوفها من النمط التونيك كلونيك، وقد تكون أيضا النوع مثل ما حكينا. نحن بالنسبة لنا كأطباء أسنان أكثر شيء بيهمنا هو النوبات المقوية المعممة مجهولة السبب، لأنه أكثر حدة ولأنه بنشوفها أكثر في العيادة. على مستوى نمط الاختلاج حنشوف أنه ممكن يكون عندنا نمط جزئي بسيط، وقد يكون هناك جزئي معقد، قد يكون هناك absence أو غيبة. هذا تعتبر من أبسط أنواع الصرع، وبيكون عادة في الموقع كموقع في الفص الجداري للدماغ. الأنواع الجزئية بتكون عادة إما صدغية أو جبهية. ممكن نشوف التونيك مع متعدد البئر وخصوصا مع الأورام، وممكن نشوف الأتونيك مع الأمراض الوعائية، وقد نشوف المايوكلينيك في أمراض الزهايمر واستقلابية وبعض الأدوية كالمترونيدازول وغيرها. بالنسبة للتشخيص الحقيقة نحن بيعتمد التشخيص بشكل أساسي على المظاهر السريرية، بشكل أساسي على وصف النوبة الصرعية. وهون مهم جدا دور الأهل في وصف ما حدث للمريض لتفريقه عن الكثير من الغيبات أو النوبات اللي قد تتشابه مع نوبات الصرع. بشكل عام الفحص العضلي العصبي ممكن يعطينا فكرة عن أعراض النوبة البسيطة الجزئية. المريض بيحافظ على اتصاله بالواقع، بس بيصير عنده فجأة صعوبة في الكلام، تقلصات، ممكن نشوف ارتعاشات غريبة منتظمة. ممكن المريض يشتكي من بعض المشكلات في المعدة أو حتى في الحواس، يشعر بشم أو ذوق مختلف. عادة هي النوبة البسيطة بتكون من ثواني إلى 3 دقائق. قد يشكو من نوبة بسيطة معقدة، هون بيحصل فقط للاتصال مع الواقع، والمريض بيعمل بعض الحركات غير المفهومة، وبتكون أيضا المدة حوالي ثواني إلى 3 دقائق. وقد يحدث النوبة العامة ستاتس ابليتيكس، وهون المريض بيفقد الوعي، بيسقط، بيحصل تصلب عضلي عام، بيحصل تشنج واختلاج، بتحصل مظاهر النوبة الصرعية اللي بيعرفها من شاهدها، والحقيقة قد تكون مرعبة لمن يشاهدها لأول مرة. مدة النوبة بتكون 3 إلى 4 دقائق، في بعض الأحيان قد تستمر ل20 دقيقة. بالنسبة للجراند مال سيزر اللي هو النوبة الكبرى، الصرع الرمعي المقوي، هون المريض بيحصل عنده بما يدعى بالنسمة، بيشعر باضطراب شم وذوق غير طبيعي، بيعرف انه هو الآن رح يعاني من النوبة الصرعية، ما بيعرف بالضبط شو بيصير وما بيتذكر، لكن هو يستطيع التنبؤ بأنه قريب من حدوث النوبة الصرعية. بعد هيك تحدث المرحلة الرمعية اللي بتتظاهر بصلابة عضلية، توسع الحدقة، تحرك للعيون للأعلى والجانب، وقد يحدث غياب للوعي، وقد يحدث أيضا توقف تنفسي. المرحلة المقوية بعد هيك بتكون على شكل حركات غير متناسقة للأطراف، للرأس، انغلاق في الفك، وهون بيكون في خطر ارتطام الرأس في حال السقوط، وقد يحدث التبول اللا إرادي. عادة ما بتستمر النوبة أكثر من 3 دقائق. بيعود الحقيقة وعي المريض مع صداع وقلق، يحتاج الحقيقة لراحة طويلة الشخص لحتى يستعيد راحته وقدراته. ممكن أيضا تساهم الفحوص المخبرية كال EEG، الفحص الكهربائي للدماغ، بعض فحوصات الدم، CT، MRI، حتى بعض الأحيان الاختبارات الوراثية. ممكن إجراء اختبارات تتعلق باضطرابات استقلابية، حنشوف جلوكوز الدم، البولة، وظائف الكبد. بعض الفحوص العلاقة بالالتهاب كالCRP، الESR، الHIV، ممكن الحقيقة أيضا تكون هي وراء حدوث النوبة. بالنسبة المعالجة بالنسبة للصرع دوائية طويلة الأمد، وقد نحتاج أحيانا للجراحة. المعالجة الدوائية طويلة الأمد يتشارك فيها عادة أكثر من دواء. أكثر من 80% من الحالات بيكون هناك دواء واحد، بعض الأحيان أو عادة بيكون البداية مع الكربامازيبين، التكريتول، الدواء الشهير، وقد يتم اختيار واحد من الأدوية الأحدث اللي تعتبر الخط الثاني أو حتى الثالث من العلاج. من أشهر الأدوية على الخط الثاني عندنا الفالبروات، الصوديوم والتيماجابين واللاموتريفين أو الكلونازيبام كمان. الخط الثالث من أشهر الأدوية عليه هو الفينتوين والفينوباربيتال، البريميدون، اللاموتريجين، الكلونازيبام، الأسيتازولامين. هاي تقريبا يعني إذا عم نحكي كتريتمنت. مهم نحن نعرف أدوية الصرع على اختلافها لأنه بتعمل تأثيرات جانبية مختلفة. بدي أحكي هون عن الستاتس إبليبتيكس، الحالة الصرعية أو النوبة الصرعية. هي اختلاط خطير مهدد للحياة، وخاصة مع الصرع المقوي الرمعي التونيك كلونيك. هون بتحدث سلسلة من السيزرز، من الاختلاجات، دون أن يستعيد المريض وعيه بين النوبة. بشكل عام أي اختلاج بيستمر أكثر من 5 دقائق أو يتكرر دون استعادة وعي المريض يتطلب استدعاء الإسعاف. قبل النوبة ممكن نشوف بعض الأعراض اللي بتدل على أنه المريض يعني قريب من حدوث النوبة، مثل تغير المزاج، إحساس غريب في الأمعاء، شرود، اختلاجات موضعية معممة، يبدأ الزبد يخرج من الفم، قد يعض المريض لسانه، وقد يحدث تبول لا إرادي، وقد يحدث تبرز لا إرادي. في بعض الأحيان ما بتحدث الغيبوبة
بالرغم من أنه بنشوف أعراض النوبة كاملة. مهم جدا يكون في تفريق بين النوبة الصرعية، النوبة النفسية، نوبة الكزاز، نوبة الفزع، النوبات هي بشكل. وهون أهمية الوصف، وحتى لو يكون في تصوير للنوبة أثناء حدوثها، هذا بيساعد إلى حد كبير الطبيب على التشخيص التفريقي للنوبة وتشخيص مرض الصرع. بدي أحكي عن تدبير النوبة الصرعية. خلونا نأخذ خطوط عامة بشكل عام لتدبير هؤلاء المرضى. لما تحدث النوبة الصرعية أهم شيء نحن نعمله هو تحرير الطرق التنفسية ومص المفرزات من خلال ماص جراحي. بدنا ننتبه ما نحاول نسحب اللسان أبدا. عدم القلق من إمكانية عض المريض للسانه، لأنه حتى لو حدث فهو أقل خطورة فيما لأنه نحن دفعنا اللسان يعني أدى ذلك لأنه يختنق المريض من خلال بلعه للسان. نعطي الأكسجين، نعطي الفنتولين، نعطي الديازيبام 10 ملغ وريديا في حال استمر وتكرر الاختلاج، أو نعطي بالنسبة للأطفال 25% إلى نص ملغ على الكيلوغرام. نحسب الجرعة، ومثل ما قلنا بنطلب المساعدة الطبية. بنضع المريض على الجانب الأيسر بعد ما يستفيق من النوبة، وبنجعل ركبة وفخذ الطرف اليسرى بحالة ثني، والذراع الأيمن موازية للظهر. ممكن أيضا نعطي الفينوتوين عند عدم الاستجابة، بنعطيه تقريبا على كل كيلوغرام نعطيه 15 ملغ. بالنسبة إذا بدنا نحكي بتفصيل أكبر، خلونا نقول إنه بالخمس دقائق الأولى نحن نقوم بفتح طرق تنفسية، بنشوف التنفس، بنشوف النبض. لو عندنا إمكانية نعمل فحص للسكر، نشوف هل المريض عنده هبوط في السكر لتفريق أيضا النوبة نقص سكر الدم. وبنعطي مثل ما قلنا جرعة من الفاليوم أو أي دواء من أدوية البنزوديازيبينز. في حال استمرت النوبة من 5 إلى 10 دقائق بنعيد استخدام الفاليوم والبنزوديازيبين، وبنبدأ سكند لاين أنتي إبليبتيك دراج مثل ما حكيت عن الأدوية سكند لاين قبل قليل، وبنبدأ نحضر المريض لأنه نعمل انتوبيشن. في حال الحالة استمرت أكثر من 10 دقائق فعلا نحن بنبدأ أنه نعطي IV أنستيك، بنعطي بروبوفول أو ميدازولام أو فينوباربيتال، ممكن أنه نعطي كتامين أو نكتفي بذلك. هون من خلال الجدول بنقدر نحن نفصل بشكل أكبر. في الخمس دقائق الأولى بنعطي الخط الأول من البنزوديازيبين. في حال عندي الميدازولام نعطي 10 ملغ IM. ممكن أنه نعطي في حال تواجد اللورازيبام 2 إلى 4 ملغ IV. في حال استمرت النوبة أكثر من 10 دقائق نبدأ أنه ننتقل للخط الثاني مثل ما قلنا فالبروات الصوديوم الأشهر، نعطي 30 إلى 40 ملغ على كيلوغرام IV. أو نعطي الفينوتوين 20 ملغ على كيلوغرام IV أيضا، وأي دواء من أدوية الخط الثاني. في حال عدم التحسن خلال أكثر من 30 دقيقة ننتقل لخطوط أخرى كالبروبوفول والميدازولام. بناخذ على الجرعة بداية النوبة كانت 10 ملغ على IM. هون نحن بنحسب الجرعة بدقة على الوزن، بناخذ أكبر جرعة لودد، وممكن في كخط أخير ناخذ الفينوباربيتال بنعطي 5 ملغ على كيلوغرام. يفترض نحن كأطباء أسنان نكون قادرين نتعامل في 10 دقائق الأولى هي. هذا أكثر ما يعنينا، لأنه يفترض أنه المساعدة الطبية تصل هون لتقديم المساعدة. وبدي طمئن أيضا الأطباء الأسنان أنه معظم الحالات بتكون تقريبا المريض استفاق في الخمس دقائق الأولى، خصوصا إذا تم التعامل معها بشكل صحيح. بالنسبة للتدبير السني، أول شيء خلونا نقول أنه الخطوة الأولى في تدبير مرضى الصرع في العيادة السنية هو التعرف عليهم من خلال أنه نحن دائما نعتمد على أخذ الهيستوري من المريض، نأخذ أو من أحد أفراد عائلة المريض لنعرف معلومات. في حال أنه فعلا تعرض للنوبة الصرعية نعرف عمر المريض أثناء الإصابة، سبب النوبة في مكان لو كان معروف، نتعرف على أدوية المريض اللي بتعطيني فكرة حتى عن شدة المرض، وتكرار الزيارات للطبيب كل متى آخر نوبة جت، درجة السيطرة بشكل عام على الصرع. هاي كل أمور الحقيقة ومدى تكرار النوبات بتعطيني فكرة عن السيفيريتي اوف ذا ديسوردر. مهم ايضا انه نحن نعرف المرضى اللي كنترول ونون كنترول. بشكل عام المرضى اللي كنترول ويستجيبوا بشكل جيد لمضادات الاختلاج ممكن علاجهم بالعيادة السنية بدون مشاكل ان شاء الله. بالنسبة لمرضى الصرع اللي بيتعرضوا لنوبات صرعية او مرضهم غير مسيطر عليه بشكل جيد، فلابد من استشارة الطبيب المختص قبل علاجهم واخذ رأيه في امكانية اعطائهم جرعات اضافية من سواء الادوية المركنة كالميدازولام او الديازيبام او من مضادات الاختلاج اللي بياخدوها نفسها. بدنا ننتبه أيضا للتأثيرات الجانبية للأدوية المضادة للاختلاج. لازم نتعرف على الأدوية اللي بياخدها المريض والتأثيرات الجانبية اللي ممكن تظهر عليهم. حنشوف من خلال الجدول أشهر الأدوية اللي بيتناولها مرضى الصرع والتأثيرات اللي ممكن تنتج عن تناولها، ونتعرف أيضا على
آلية عملها. خلينا نبدأ مع بنزوديازيبام، اللي هي نحن عم نحكي عن زمرة فيها اللورازيبام، الكلونازيبام وأديازيبام والفاليوم منها كمان. الأدوية هي حقيقة ما لها مضادات اختلاج بشكل رئيسي، هي مركنات مضادات قلق، لكن ممكن يكون يتناولها المريض. فمهم نعرف أنه ممكن هي الأدوية تؤدي إلى تشوش في الرؤية، ممكن يكون عند المريض ازدواجية في الرؤية، ممكن يشعر المريض يكون عنده بعض الارتكاسات التحسسية، ممكن يكون في عنده دماع. فيعني بشكل عام هي أهم التأثيرات الجانبية لهذه الأدوية. بالنسبة للتكريتول، دواء مشهور جدا، يعتبر من الأدوية الأكثر شيوعا في السيطرة على النوبة الصرعية. هو يعتبر يتعامل عن طريق حصر قناة الصوديوم، ممكن يؤدي إلى انتانات جرثومية، ممكن يؤدي إلى شفاء متأخر، ممكن يؤدي إلى نزوف لثوية، ممكن يؤدي إلى دراي ماوث. بالنسبة للجابابنتين حنشوف إنه هو نوع من الأدوية اللي بتقوي نظام المثبط للكيو اي بي اي. الأشهر الأدوية عليه هو النيورانتين، بيؤدي إلى إنه المرضى يعانوا من دوار وسقوط. هون كمان بدي أحكي عن البريميدون اللي هو مثل المايزولين، والتوبيرمات مثل التوبيماكس. هاي الأدوية كلها ممكن تؤدي إلى دوار وسقوط المريض. فبننتبه إنه نحن لما نعالج المريض إنه يقوم من الكرسي بشكل تدريجي ويكون معه مرافق. بدي أحكي أيضا عن الفينوباربيتال اللي يعدل قناة الكالسيوم واللي ممكن يتداخل مع مثبطات الجملة العصبية المركزية، وكتير مهم هذا الأمر في حال نحن بدنا نعطي مثلا المريض مضاد للقلق. من الأدوية الشهيرة أيضا الأدوية الخط الثالث اللاميكتال اللي هو اللاموتريجين، أيضا ممكن يعمل هذا التداخل الدوائي مع مثبطات الجملة العصبية المركزية. أيضا من الأدوية الشهيرة الديباكين اللي هو الفالبروك أسيد، ممكن يؤدي لنزوف لثوية، وبدنا ننتبه انه هو بيأثر على عمل الصفيحات، على الفانكشن نفسها، وممكن يؤدي الى اورال انفكشن، ممكن يؤدي الى تدخلات مع الانسييتس. اخر شيء بدي احكي عنه هو الفينيتوين الصوديوم اللي هو دواء شهير بالنسبه لنا كدنتست، لانه بيؤدي لضخامات لثويه مميزه، ممكن ايضا يؤدي الى ريتاردد هيلينج على مستوى الجروح وانفكشن بليدنج واوستيوبوروسيس. هي اهم التاثيرات الجانبيه للادويه المضاده للاختلاج. فبشكل عام مهم انه نحن نركز على انه الفينيتوين والكاربامازيبين او التكريتول بيسببوا نقص الصفيحات وبيزيدوا معدل حدوث انفكشن، ممكن ايضا يؤدوا لتاخر في شفاء الجروح. اكثر ما يظهر هذا الامر مع الفالبروك اسيد مثل ما حكينا. بعد ما حكينا عن السايد افكتس حنحكي عن الدراج انتراكشن، انه ينبغي تجنب وصف البروبوكسفين والاريثرومايسين لمرضى الصرع. ليه؟ لأنه خصوصا واللي بيتناول التكريتول، لأنه بتداخل تناولها على استقلاب الكاربامازيبين واللي بيؤدي لتراكيز سمية منه في الدم. فهذه لابد الحقيقة لو احتجنا أنه نستشير الطبيب في حال مثلا المريض عم يأخذ جرعة 800 مثلا تكريتول، فممكن نحن ننزلها ل 400 أو 600 وتوقع ازدياد أثر الكاربامازيبين خلال الفترة اللي عم يتناول فيها المريض الاترومايسين. أيضا لازم نحن مثل ما قلنا قبل قليل نتجنب وصف الأسبرين والإنسييدز مع الفالبروك أسيد، لأنه تزيد من انخفاض تجمع الصفيحات وتزيد من خطر حدوث بليدنج. بالنسبة لاستخدام الأدرينالين مع الأنستيجيا لا بأس أنه نستخدمه يعني بكميات مقبولة، ما نبالغ. بالرغم من كل الاحتياطات اللي حكيناها هي، من رغم كل معرفتنا، قد يحدث الحقيقة الاختلاج المقوي الرمعي في العيادة. هون مهم انه المريض يكون او الطبيب يكون محتاط لحصول هالاختلاط. خلينا نحكي عن نصائح عامة لتجنب او لتقليل حدوث هي النوبة. من المفيد دائما اعطاء الموعد للمريض بعد عدة ساعات من تناول الدواء المضاد للاختلاج، ودائما انه في حال في عند المريض دينشرز، في حال انه بدنا نستخدم مبعدات مثلا فواتح الفم، ما نستخدم فواتح الفم اللي بيعض عليها المريض، نستخدم فواتح الفم الخارجية، لا منع اي ابتلاع لها اثناء الحدوث النوبة. ضروري كمان ننسق مع المريض إلى أنه هو بيعرف حاله لما رح تقترب النوبة، أنه يخبرنا. نحاول دائما نخفف قلق المريض، لأنه تهيج المريض هو علامة مهددة لحدوث نوبة صرع. في حال المريض فعلا خبرنا أنه يشعر هو أنه كأنه تحدث لديه نوبة، فممكن هون يفيد إعطاء نص إلى 2 ملغ من اللورازيبام تحت اللسان، أو نعطي 2 ل 10 ملغ من الديازيبام وريديا. هذا الجدول مثل ما حكيت قبل شوي بيوضح لي شو الأدوية اللي بتعمل جفاف فم من المضادات الاختلاج، الأدوية اللي بتعمل التهاب فموي، الأدوية اللي بتعمل التهاب لثوي وما إلى ذلك. مفيد الحقيقة، وأنا يعني حاولت لخصه من خلال ما تكلم. في حال حدثت النوبة على كرسي طبيب الأسنان، فيجب أول شيء نبذل الجهد لمنع أي أذية، نبعد الأدوات، نوضع الكرسي بوضع منبطح، ويجب أن لا يتم جر المريض إلى الأرض، نفتح طرق تنفسية للمريض، ونضع واقي الفم لحماية اللسان من العض. يجب أن يتم ذلك قبل المعالجة وليس بعد حدوث النوبة. في حال ما قمنا بذلك قبل، فلا يجب نهائيا أنه نحاول بعد اللسان أو نمسكه لتجنب عض اللسان. عادة النوبة الصرعية لا تستمر أكثر من عدة دقائق. حنلاحظ أنه بعد هيك المريض بيشعر بتعب وقد يغط في النوم،
وهون مهم انه نحن نحافظ على تزويد المريض بالاكسجين 100. بدنا ننتبه اثناء حدوث النوبه انه نحاول استخدام المصل الفموي لامتصاص المفرزات. بنحط المريض على جانبه بوضعيات الافاقه للسيطره على الطرق التنفسية وتقليل خروج المفرزات. بعد انه المريض يستعيد وعيه حنشوف انه المريض بيكون مو بوضعه الطبيعي وحيشكي من صداع واضح وحيكون واضح عليه الإعياء. في حال لم يستجب المريض بعد عدة دقائق ممكن يحصل عنده هايبوغليسيميا، فهون مهم انه نزود المريض بمحاليل الجلوكوز. لو النوبة ترافقت مع انخلاع في سن المريض او كسر بسبب القبضة العضلية الشديدة اللي بتحصل، فمهم جدا انه فورا نحاول نوجد هاي السن او القطعة، وحتى في بعض الأحيان نعمل أشعة في حال ما قدرنا أنه نعثر على السن أو الجزء المفقود. في حال طالت النوبة أو تكررت فيفضل هون إعطاء اللورازيبام وليس الديازيبام، لأنه فعال أكثر ويؤثر لمدة أطول. بنعطاه تقريبا لكل كيلوغرام نص إلى 1 ملغرام، ما نتجاوز 4 إلى 8 ملغرام حد أقصى في الجرعة الواحدة. طبعا بيستمر التزويد الأكسجيني لو استمرت الحالة لأكثر من 15 دقيقة، فمثل ما قلنا بنفتح الوريد بنعطي جرعة لورازيبام، نعطي الجدول اللي حكينا قبل شوي تفصيل ما نعطيه في أوقات مختلفة للنوبة. الأورال مانيفستيشن أو التظاهرات الفموية، خلينا أيضا نحكي عن بعض النصائح اللي لازم نعطيها للمريض، وخصوصا المرضى اللي بتناولوا الفينتوين. دون المرضى بيصير عندهم فرط تصنع لثوي واضح وكبير مثل ما شايفين، فيصبح من الضروري إجراء التصحيح الجراحي، وممكن مناقشة الطبيب لتغيير الدواء لدواء آخر لا يسبب الفرط التصنع اللثوي هذا. في حال أنه قمنا بالجراحة لإزالة هاي الضخامات اللثوية بدنا نعترف أنه ممكن يحصل نكس طالما المريض يتناول الدواء. في حال أنه صار في عندي فقد بسبب نوبة الصرع أو أنه المريض نفسه خلع سن لأي سبب من الأسباب، ضروري أنه الفراغ هذا دائما أنه نعوضه بشكل فوري، لأنه في حال حدوث النوبة هذا الفراغ ممكن يصير في مكان ينحصر اللسان أثناء حدوث نوبة، ممكن يؤدي لاختناق المريض. بدي أحكي أنه الفرط التصنع اللثوي اللي بيسببه الفينتوين ممكن تكون نسبته أقل مع الكاباترين والفالبروك أسيد، فممكن مناقشة الطبيب المختص إذا كان ممكن نحن ننتقل للديباكين مثلا كبديل للفينتوين. طبعا كل هذا مع الطبيب المختص في الحالة. بدي أقول أيضا أنه السايد إفكتس اللي حكيناها قبل شوي مع الأدوية المضادة للاختلاج تكون أعلى مستوياتها في أول 8 أسابيع بعد المعالجة. أخطر تأثير جانبي قد يصادف وهو نادر هو تناثر ستيفن جونسون، والحقيقة هو تناثر يجعل حياة المريض على المحك. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. مرضى الصرع موجودين بنشوفهم كتير في العيادة. أتمنى أن محاضرة اليوم سلطت الضوء على كيفية التعامل مع هؤلاء المرضى، كيفية تدبير ما يمكن أن نواجهه من نوبات. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.